تمالي اب تيك توك حدا حبري تحبير نيره اسكن اسمعيا سلام كلتا زيناتات كنغروكم حدا معرق اماره زبحال حدا تግራዋይ ኣብ ልዕሊ ፌስቡክ ክስ መስሪቱ ዘገርም ስራሕ ከም ዝሰርሕ ዘሎ ሰሚዕና ኣለና አብርሃም አማረ ዝብሃል ናይ ፕሮፌሰር አማረ ዝብሃል ትግራዋይ ኣብ ክልል አምሓራ ዝተቀትለ ብናይ ፌስቡክ ጎስጓስ ከም ዝኾነ አምነስቲ ኢንተርናሽናል ውን ናቱ ጭብጥታት ስለ ዝነበሮ ነቲ ኣብ ፌስቡክ ዝግበር ዝነበረ ጎስጓስ ምኽናይ አቦይ ፕሮፌሰር አማረ ተቀቲሉሎ ኢሉ ከሲሱ ፌስቡክ ናይ 2 ቢልዮን ዶላር كحسا كفل أبيت فرق قريبو نبزوح كتع تقاليعو كم زلو ينقرالو بزا أقاطام زدما بزوحات سلئي تقراي زنبرو ولكاوي سلئي زنبرو نمانم هزب زي وكلو ولكاوي سلئي زنبرو مسابات كخصصو دما بزا أقاطامي كتسو عدالي مباركم سمعكم ويم كبرات حوات ازي جغنا تبع تقالاساي تقراوي ولادي اب كل الأمحارة زموته على فيسبوك نعو شمو تقيسوم نعو كقتل مئنتي سلزو غوسو ازي غوسغواس ازي دما فيسبوك كاب ناتو محبراو مراخبيا كدمسسو بزي مخالو اب لعل تغارو بفيسبوك بستغوسكوسه غوسغواس مخنياتو ابوي كموت زخاله إلو نفيسبوك بحقي كاسيسو اب بيت فردي غتيرو يركبالو امبار ابزي لنقنه مستغراي عين عرقنينا ويكا ميتنا نحضر زبلو سبات كا نسمعومن نريوم قنينا لنا نعبنت نزا سبزي اسكن سمعيا لا خمس الدفارة حنا ما كنت تسمعنا انا كم سمعت سوا تي تا تفتر لنا قوم للكوين عندنا واتينا ايه حجتك وين نقول لتقراي كنكوننا اي نخونه اي كونني بلا تهز بالصغار اي كونني بين اي نخونه حامل نساهم كدو شانكم دقصو والله وردنا عينهم كانت أقوس حجي عليه نزل تقراي أقول تقراي كنا هنسرح بنورمال كسرح تقولي إيوت من سي إرتران داخل فلك بسرح تقولي نكون أزي عبت أقوم هنكفت هنا أوه أكل أنت هنا وجن ورا وجن كي جبركم بسلام فتحكم بالزبن قال ملن فتحوه نزل الزبع يقبرني عم مريت ارتراخ قبط يلو دمته كابز غيرنا نحجزكم من انت زي اللي ناب ولا حدا تنبرك خنت عين قبرنينا حزبي ارترا بنفسه زت اماما بسراويته زت اماما حزبي يدلنا نزل حزب زن مدنان ابغوني دكتور ابي ابغوني حزب تግራይ مس دبرتين حشنا جيتاچو دغمنا دحش حشنا نعنا دحشنا منغستنا سراويتنا حزبنا نطراي ذات شيت نمر حجته اوه حجته زي جس عيبني انا ازس عيبني يتحزلي بوليتيكانيا يكون اي فلطانيت بوليتيكانيا ابغون حزب تግራይ يكون تግራይ تعود كلمه الحج خط تግራይ سعرت عيبني انا كنت كلها حرر والتطليق عيبني ما بحق ولا تكير حلقي لعن تويسي تاي ازغل الدرون علنا كاب دورة خابت انت هزباو جنبارس ببراتهم يدم العصب براتهم منزعي يدم العصب واحد جيب قلنا خسطة ايه تاي سلازقنا بعلم دي فلط ابقون الدخولة ابقون ايتيبيا تقرأي نخون قرأي نخون تدليم بالعو تدليم ما ناجأتو هو كيرس أبغون هاجرنا نزبنا المجلسنا نخون نهاجرنا خدفرو دوبس عيرم سجيرم مسموت خاني كابزن خيط واقع قد خفيل واقع أش حاسة ما تتقوينا خفيلنا لا نزهاجر وين عجاب أبغون نخصنا أين غاونا عيج أين غاوننا أمبي بلا نخو ساعتك أنبتبلو أبغون زيادة راح يزوا أبغون دكتور أبي كوينا زخفلنا يواجا دروع عينتاتهم كين قرا خلا يتقلي منا دكتور أبي نإثيوبيا نخيت فرس تخفل واجا حواتنا دروع عينتاتهم كين تقي دكتور أبي تقلي منا منا صحاف تقلي منا حاجة قبل تقرأ كون أي خون بعد أطفال تقرأ أي بعد أطفال أدوه بوليتيكا ولا تنكري اللي ترف بقى نخور عالكم هنا أباهم كونفيدنس لنا بقاهم نتأمامنينا سراويت
يابلنا انتلكمنا كابز موصلكم صوعنا كيدنا تزيل تقراي تسعر دبل حزب اندحرنا وروتيشن تاي روتيشن السبق صقل دكتور ابي يا تبي دكتور ابي فانا هيا تقراي منهم دربت ايه انا كنت ايبلني انا ايبلني تم بالشق كله قدي فيتبل على مفاق ازي اطراي ونا يكونن نزي اسبون نسمع ياسكي حجت حزب دونك صدا حمغشت ولا تجبرك بالساعات زدي دونك صدا حجي انا تزاربون عيملكت نهقدف يوكل نقال يوكل حزب تግራይ ክትጸንት ጥራይ ደለካ ሕጁን ክትጸንት ኢኻ ጓል መብራቱ ምጽናት ወጀልኩም የእውነት ነገር እንደ ጎረቤት ስንሰራ ብትፈልጉት ትግራይ ያለው አዲስ አበባ በቢላ ልታድሩ ነው የምፈልገው የኔ ልጆች የጠፉት በትግራይ አይደለም እንዴ እናንተ እንዳትጠፉት መተነኛ ተከላክለና እናንተ ደግሞ ትግራይ ያለው አዲስ አበባ ውስጥ በቢላ ልታድሩ ነው የምፈልገው በቢላ ልትደበድቡት ነው የምፈልገው የእውነት ጓደኞች ከሆነን እኔና እናንተን ስንሰራ አብረን የእናንተ ኩፋ አንፈልግም እኛ ተሰባስበን መተን ለሀገራችን ለሀገራችሁ ለሀገርኩም አድሒናኩም ኢና ተሓፍሎም ደቂረይ ናይ በሓቂ ጎራብት እንድሕር ንኸውን ኮይና ኣክቲቪቲ መነን ኩላትኩም ዚኦም ኣምሓሩ ኦሮሞ ኣክቲቪቲ ዘለኹም ናይ በሓቂ ጎራብትና እነታባና እንድሕር ኣሊኩም ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዘሎ ትግራዋይ ክሓረድ ከም ዘለዎ ክትገብሩ ኣለኩም እምባር ዘን ክልተ ደቂ ኣንስትዮ ተጋሩ ከም ተጋሩ ክጸንቱ ተጋሩም ከም ተጋሩ ካልቁ ይደልያ ስለ ዝነበራ እዚአን ኣብ ፌስቡክ ብጽሑፍ ኣይኮነን ኣብ ቲክቶክ ብጽሑፍ ኣይኮነን ብቃል ቪዲዮ ሰሪሐን ከም ትግራዋይ ይጽነት ይጥፋእ ዝብላ ዝነበራ እየን ስለዚ ነዚአን ከምዚአን ዝኣመሰለ ሓሳብ ዘለዎም መብዛሕቶም ንህዝቢ ዝውክሉ ኣይኮነን ንኤርትራ ኣይውክሉን ንትግራይ ደኣ ኣይውክሉን እዮም ስለዚ እዞም ከምዚኦም ዝኣመሰሉ ሰባት ከምቲ ወናም ትግራዋይ ኣብ ልዕሊ ኣቡኡ ኣብ ፌስቡክ ብዝተጎስጎሰ ጎስጓስ ህይወቱ ሲኢኑ ይቦ ኢሉ ቤት ፍርዲ ንፌስቡክ ዝከተሮ እዚኦም ከዓ ዋግኦም ዝረኽብሉ ነቲ ንሳቶም ኣብ ግዜ ጽንተት ትግራይ ንሳቶም ቪድዮ ብቃልዕ ወፂኦም ዝተዛረብሉ ዋጋ ዝኸፍሉ ክኾኑ ይግባእ ካብ ዝብል ሓሳብ ኣለኒ ምክንያቱ ኣብዚ ሰዓት እዚ ምስ ትግራይ ዝተገብረ ወይ ከዓ ምስ ትግራይ ክግበር ይኽእል እዩ ተባሂሉ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ዝስማዕ ዘሎ ነገር ተቃወምቱ ዓይኒ ድግፎን ኢና ንሕና ምስ ትግራይ ዓይኒ ዕረቕን ኢና ዝብሉሉ ምክንያት ትማሊ ዝዘርእዎ ዘርኢ ጽባሕ በቂሉ ንሶም ከይሓፍሩ ዋጋ ከይከፍሉ ፈሪሖም ተዘይኮይኑ ካልእ እንታይ ክኸውን ይኽእል ባይዘወይ ትግራዋይ ይጥፋእ ዝብሉ ዝነበሩ ሰባት ክንደይ ናይ ትግራይ ተወለድቲ ኮይኖም ኤርትራውያን ኮይኖም ዝነበሩ ሰባት ከም ዘለው ረሲዖሞ ኣይኮነን ግን ፍጹም ዝኾነ ውልቃዊ ናይ በይኖም ንነብሶም ዝውክል ጽልኢ ከም ዘለዎም ብድፍረት ትግራዋይ እናበሉ ዝተዛረብዎ ዘረባ እዚ እንድቅሰሉ ክኸውን የብሉን ኢለ ዝሓስብ ኣነ بفصوم أفردي كقربو يجبوهم أفردي كقربو يجبوهم سلازي نزيهم كم زيهم زعم سلو سبعة سميعهم أمونغو إرتران تجراين كركب ويكا كجبر يخيلي يزبحال زلو سلام تسألوا سبعة اندحرار لكم السخاتكمون نفسكم فتشوا نفسكم مرمروا قبلكم مدلي كابسلوا أوصوا يغني لي